بسم الله الرحمن الرحيم. اولا الحمد لله على الثلاث نقاط تاع اليوم. مقابله كما توقعناها ما كانتش سهله. من باللي كل مقابلات، ما فيش مقابله سهلة ومقابله صعبه، تقريبا نفس المستوى كل الفرق، وين نشوفوا في كل المقابلات يعني مفاجآت، وين نشوفوا فرق اللي كانت على الورق ربما كانت تتوقع انهزامها فازت في المقابلات الاخرى. نظن باللي تقريبا المستوى راهو متقارب. فيما يخص المقابلة تاع اليوم، شاهدنا يعني الشوط الاول كان مستوى متوسط، الشوط الثاني كان حسن بالنسبة لنا، خاصة في الشق الهجومي. بدينا المقابلة بقوة وين ضغطنا على الخصم، يعني ربما ما قدرناش نخلقوا ثغرات او مساحات، خاصة في الثلث الاخير وين باش نخلقوا فرص. ما كانش عندنا فرص كثيرة في الشوط الاول. رغم ذلك يعني جاتنا فرصة تاع ضربه جزاء اللي ضيعناها. الشوط الثاني عدلنا، عملنا تغييرات، عدلنا بعض الامور التكتيكيه في الشق الهجومي. الحمد لله وين قدرنا خلقنا فرص عديدة اللي كنا قادرين نسجلوا منهم اهداف. نظن بلي كانت عندنا ثلاث او اربع فرص سارحه للتسجيل، وجه وجه من الحارس ضيعناها. دائما سوء التركيز او التسرع اسباب هذه تضييع الفرص. هذه هي المشكلة تاعنا لحد الان. كذلك يعني الغيابات تاعنا يعني اثرت على الفريق، يعني نكونوا صراحه، يعني خاصة القائد تاعنا اكرم جحنيط، يعني الوزن تاعو عنده وزن كبير في الفريق. نظن باللي الغياب تاعو اثر علينا يعني بالجانب الهجومي. على العموم اللاعبين مشكورين على الاداء تاعهم تاع اليوم. يعني الشيء الايجابي اليوم هو يعني اصرارهم على الفوز، يعني شفنا العزيمة كبيرة اللي لعبوا بها والروح اللي لعبوا بها، هذا هو اهم شيء. Bon، السلام عليكم. الحمد لله يا ربي، هذا الفوز ما جاش بالساهل. مباراة كانت صعبة ضد الترجي مستغانم معروف بالصرامة. الحمد لله هذا الفوز ما جاش سهل. خدمنا toute la semaine مع الطاقم الطبي، طاقم فني. الحمد لله العودة تاعي كانت بقوة. نشكر الطاقم الفني والطبي اللي عاوني بزاف. الحمد لله يا ربي. كان خاصنا الجمهور، mais الحمد لله هذا الفوز ما نهدو له ليه وندو اكرم جحني، ان شاء الله ربي يشافيه. العودة تاعي للميدان كانت إيجابية بعد ال premier match لعبناه البيض كان victoire. الحمد لله هذا deuxième match تاعي وكان victoire تاني. ان شاء الله حنا نحوسوا نفرحوا هذا الشعب باش يكون معنا toujours، malgré غياب تاعه اليوم اثر علينا شويه. كنا باغيينه يكون معنا باش يعاوننا ويبوسينا اكثر للقدام. معليش، ان شاء الله les matchs جايين نلقاوه معنا ويبوسينا اكثر كما العاده. عندنا جمهور كبير، وان شاء الله يولي في les matchs هادو بقوة كما كانوا ونفرحوهم هاد les matchs اللي جايين كاع ان شاء الله. قلنا باش يعني اول حاجة نكونوا bien، يعني surtout من الناحية الدفاعية نكونوا حاضرين. نقول باللي اللاعبين داروا الواجب تاعهم، تبقى يعني التاقلم ولا بعض نقول بالمستوى تاع بعض اللاعبين ماهوش المستوى الحقيقي تاعهم، قادرين يديروا ما خير من هاك سواء فرديا او جماعيا. حنا رانا نحاولوا باش نلقوا يعني نفوسنا من ناحية الناحية الفنية ولا من الناحية التكتيكيه. نقول بنالتي وهذا faute، يعني ما كاش الفار. يعني j'aimerais bien يعني في القسم المحترف الاول يعني الفار يكون في جميع الميادين، في جميع الميادين، مش ماهوش اختيار الفار يعني في بعض المباريات وبعض المباريات ما فيهاش الفار.